يلي نحن عم نعيشه اليوم حب وضح لكم اياه، لانه مسؤوليتنا نحن عن هالمجتمع، عن هالبلد. يلي حصل رح بلش امبارح. اخرجت مسرحيه طويله عريضه انه 72 ساعه وتدخلت السفارات، وهذا حردان وهذا راضي، وانه رح يطلع اصلاحات. واذ الساعه 2 بنسمع بيان يلي صياغته هو فيلم ميلودرامي، واحد عم بيستجدي باسم مجموعة من زعماء الحرب واصحاب المليارات السابقا او حاليا عطف الناس، وهن يلي حكموا 30 سنة ووصلونا للي نحن فيه اليوم. اجراءاتهم ما حتطول كتير، قسم كبير منها اخراج سيء لميلودراما تنشفق عليهم قد ما عم بيضحوا، بدهم يوطوا معاشاتهم، بدهم يحاربوا الفساد من اليوم وبالرايح. هذا اول شيء. ثاني شيء قرروا انهم يشتغلوا شغلهم من هلا وبالرايح، انه الوزير يشتغل شغله. يا لطيف شو هالاجراء. ثالث شيء اجونا باعمال سحريه. اليوم يا شباب وزير الماليه عم بيطبع بالوزاره مشروع الموازنه، ببلغ مديريه الموازنه يلي عم تساله شو تقرر امبارح، ببلغهم بكل وضوح البند بالانفاق يلي اسمه خدمه الدين بتخصموا منه 5100 مليار ليره. هيك بس. عم بيضحكوا على حالهم ولا عم بيضحكوا علينا؟ الى جانب هالاخراج السيء، في البعض عم بيتذاكوا انه هن قال معترضين مراهنين انه البلد يسقط وهن ما يحملوا ثمن مشاركتهم بالفعل، فكرهم بيرجعوا بعدين. في ناس فكرهم انه هلا وقتها كونه البلد ما في دولارات يضربوا كم ضربيه ويطرقوا السلولار والميدل ايست والبور بالرخص. في البعض منهم فكرهم انه هلا في 4 مناصب تاع يابان حط بعض الازلام فيها. هودي كلياتهم مش بس وقحين، هودي اكثر من هيك، هودي جاهلين لما يحصل. هودي المواطنين والمواطنات يلي نزلوا اليوم. ليش نزلوا اليوم؟ ليش ما نزلوا قبل؟ هودي ما نزلوا هيك صدفة، هودي نزلوا ونحن كمان، لأنه المصريات يلي بالبنك مش مبينين انه يمكن نستردهم ومش واثقين انه الواحد ما عم يقبض معاشه وما عم بيقدر يدفع قسط البنك. هيدا الواقع. بعد ما خلصوا هالمسرحية فكرهم انه رح تفضى الساحة. خلال ساعتين اجى الجواب، الساحة انتلت. الساعة 2 قريوا البيان، الساعة 6 جمعية المصارف هون أقرت بفشل هالمناورة التافهة، وقررت إنه تاني يوم يعني اليوم بتضل البنوك مسكرة، والليلة قرروا إنه بكرة كمان البنوك مسكرة. باجتياح 82 وبحرب 2006 البنوك ما سكرت جمعة، ما سكرت أسبوع. هودي الوقائع. تحركنا هو ردة فعل على فشلهم. هن فكرهم انه المشكلة بالتحرك، المشكلة هي اللي ولدت التحرك. المشكلة انه هذا البلد ما بقى فيه دولارات، لانه هذا البلد صار له 30 سنة قايم على تصدير الشباب تيبعتوا مصاري، الى جانب استيراد عمال معترين، والى الشحاده والارتهان السياسي لهذا او لذاك. يلي عم بيرتهنوا لهم ما بقى معهم مصاري
والشباب ما عم بيلاقوا قدرة حتى يبعتهم برا مصاري، وبالتالي البلد اليوم بحالة يلي بدقها هي التالية: أداء السلطة يعني ائتلاف زعماء الطوائف والمليارات تعطل، مش قادرين يفتحوا البنوك، خايفين نهار اللي بنك بده يفتح شو حيصير. انسوا الخطابات والمراهنات التافهة، هودي ما عندهم معرفة بما يحصل، ما عندهم جرأة لو بيعرفوا يواجهوا الواقع، وحتى لو عندهم الجرأة ما عندهم حرية القرار. هذا البلد دخل في مرحلة انتقالية. المرحلة الانتقالية يعني إقامة سلطة قادرة بمعرفة وبجرأة وبحرية قرار تواجه الواقع. الواقع شو؟ إفلاس واجتياحات تحيط بنا في الإقليم بالداخل وبالخارج. هالسلطة تقدر تواجه هالشغلتين بدها تستوفي بعض الشروط يلي بتعطيها شرعيتها. ما حدا بحب لا يواجه الإفلاس ويوزع الخسائر، ولا حدا بحب يتحمل مسؤولية مواجهة حروب الإقليم. تيقدر يعمل هالشي بده يكون بالداخل حامل مشروع سياسي واضح بياخد منه شرعيته. نحن هالاجتماع بحدد معالم الشرعية يلي هو نقيض سلطة الطوائف والمليارات، يلي هو دولة مدنية عادلة وقادرة. يلي لما بدها توزع الخسائر بده يكون هالتوزيع عادل، يعني مش محل ما ايدهم بالطالب يضربوا مثل ما عم بيصير، مش مثل ما راح يصير، مثل ما عم بيصير. وبده يكون هادف، لانه هذه المرحله الواحد بيقبل بتضحيات اذا باخرها عارف وين واصل. بده يبقى عندنا مؤسسات تنتج، بده يبقى عندنا شباب مش يهاجروا، بدنا يقدروا يسكنوا. الشقق الفاضيه بده ينحط عليها ضرائب تينجبروا يأجروها فورا. التغطية الصحية بدها تكون مأمنة للكل، تما الناس تنشرى بالكراتين يلي بدهم يجيبوها مقابل 100 مليون دولار دين زيادة. يعني بدها تكون عم تتعامل مع مجتمع مش مع مكونات طائفية، عم تتعامل مع مواطنين ومواطنات، وبدها تتعامل مع الخارج بوصفه خارج. ما في خندق هون وخندق هون. عندنا عدو إسرائيل لسبب وسيط كثير واضح. نحن لما شرعية سلطتنا بدها تقوم على دولة المدنية أصبحنا في تناقض وجودي مع كيان عنصري. لهذا السبب حتى لو الجور يلي قامت فيه إسرائيل وكل الدول اللي عم تدعمها من الدول الغربية ومن الدول العربية وصل قسم كبير من الفلسطينيين للاستسلام، نحن عدائنا مع إسرائيل قائم من شرعية دولتنا. منا بس قصة مزارع وزيح وكذا، لا، نحن محيطنا بالإقليم في دول عربية أصبحت منهارة كلها، يا شحادين يا مستعمرات لقواعد عسكرية. هيدي الدول نحن ما فينا نكون شحادين عندها. عندنا دول دينية، الدول الدينية بتضرب مجتمعنا، هيدي بدنا نتعامل معها بقدراتنا الذاتية، بالتفاوض، بالقوة، بالدراية، بالمصالحة، بالمهادنة حسب قدراتنا. وعندنا قدرات مالية، علمية، إعلامية،
نحن قادرين يكون عندنا أقمار صناعية تبث على كل دول المنطقة. نحن مش دولة قايمة على البارات وعلى الدعايات يلي بتنقطع أو بتنجاب. نحن عندنا قدرات قتالية، وهي القدرات القتالية منا طوائف، هودي مواطنين ومواطنات سواء اعترفوا او ما اعترفوا، نحن مسؤولين عن المجتمع كله سوا. هيدي نقلة نوعية اليوم، مش لانه قدرنا بصدفة من الصدف ننجز هالشي يلي كل المنطقة ما قدرت تنجزه. هذا الشي لأنه ضحينا كتير، لأنه كتير من شبابنا هاجروا، لأنه صرنا مديونين، لأنه مهددين والسكين على الرقبة، لأنه عنا سلطة سقطت. نحن ما بنطالبها بشي، لا بنطالبها بانتخابات ولا بنطالبها بإصلاحات، ما بنطالبها بشي. المطالبة اعتراف بشرعيتها. اليوم في سبق بين الإرادة السياسية يلي عم نطرحها، بين مناورات مشبوهة قد تستثير أعمال أمنية وتبني القلق. هيدا واقع بدنا ننتبه له، وهون في مسؤولية على الجيش والقوى الأمنية يحموا الأمن ولا شيء تاني. وثالثا في رهانات لبعض الصغراء يلي عم بيحاولوا يطرقوا يلي بيعتبروه فرصة ليظبطوا ضروبة صغيرة او يرتهنوا او يشدوا عصبهم. حتى هيدول نحن المسؤولين عنهم. وبالتالي كثير ناس عم بيقولوا وين القيادة؟ لما الشعب بينزل بشكل ما بحياته نزل فيه، لا اصطفافات ولا طوايف ولا معاشات، ما بيكون في تنظيم. وهيدا خير دليل انه هيدي شيء جديد وعفوي وحقيقي. والبعض يلي عم يتذاكوا ليركبوا تركيبات مش عم يتعاملوا مع الواقع. نحن بحركة مواطنون ومواطنات واخترنا هالاسم قصدا. علينا مسؤولية كثير واضحة انه بخبرتنا بما لدينا من معرفة من جرأة من حرية قرار، ومش كتار المتوافرة عندهم هاي، نوضح الصورة، نرسم الخط السياسي. هيدي القيادة يلي بده يشرف مش اهلا وسهلا بس ناطرينه، انما على مشروع سياسي، مش بكره بنتعب نروح على البيت. هذا اللي بدي اقول لكم اياه. عم بيراهنوا على التعب، عم بيراهنوا على الخوف، على الوقت. التعب يعني الوقت، وعم بيراهنوا على الخوف. ما حنبقى هيك، اكيد في ناس رح يتعبوا، بس مش رح نترك، بدنا نضل واعيين وما حيغيروا شيء. بكره بتفتح البنوكي، بكره بتوقف مشاكل بين الحراميه، مين بده يجيب القمح ومين بده يجيب البترول، ما تنسون ما بقى في دولارات. وبالتالي بدنا نصمد. هن مسؤوليتهم بالحد الادنى، اذا مش المسؤوليه الحياه، انهم يسلموا السلطه لاداره المرحله الانتقاليه. سلطه يعني حكومه تتمتع بالصلاحيات التشريعيه في المجال المالي، في مجال التمثيل السياسي، وفي مجال العلاقات الخارجيه. لانه هيدا الواقع مش حكي، هيدا واقع. كل ما قدرنا نظاهر وضوح بالوجهه السياسيه، الواقع بيتغير. بدنا نصمد، ويلي عم نعيشه ايام مباركه خلينا ياكل. الله يخلينا اياه. بس ان شاء الله كلنا معك.